قبل لا نخلي المي، إيه. شنو الفرق بين دولمه كرديه ودولمه بغداديه ودولمه مصراويه؟ الدولمة الكردية، الدولمة البغدادية هو مطبوخ بغداد، والدولمة الكردية مطبوخ بأربيل، والدولمة المصلاوية مطبوخ بمصر. مرحبا. طبعا بكل المحافظات الدولمه على طريقه خاصه وبطعم ونكهه خاصه. اليوم انا بقضاء تومان راح اجرب اطيب دولمه كرديه بايد شيف روان. شيف روان، شوفنا الدولمه مالك يلا. بسم الله. طبعا الدولمه الكرديه كلش يفرق ويا الدولمه المصلاويه ويا الدولمه البغداديه، فاحنا حبينا بهذا الاجواء نجرب دولمه كرديه. اتفضل شيف. وهاي الدولمة مطبوخة على النار همين. النار. يلا حبيبي. بسم الله. ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. شيله. بسم الله. بس شوف عيني ما شاء الله. طلع ما قالب والجوة مالتها هاي. شوف هاي. هاي علامة الجودة. اي عافية. بسم الله. هسه راح نجرب. ما شاء الله والله ما ينشال هالقد ما حار. كلش حار. طبعا الدولمة الكردية من يجي موسم الربيع كل الناس تطلع برا، واكثر شيء عليه رغبة هو الدولمة. دولمة اي والله. بسم الله. بصراحة الدولمة كلش طيبة ومكانكم خالي، شيف كلش عاشت ايدك حياتي عاشت وكلش تونست. هسه خلينا نخلي اللحم ونجرب الدولمة. يلا. يلا بسم الله. ايش راح نسوي؟ هسه نسوي هاي الزند اللي زين. قلت لك عليها بس بطريقتنا. شلون بطريقتكم؟ طريقة خاصة على ملح بحري. ما شاء الله. طبعا هذا المنطقة أطيب منطقة باللحم. باللحم مال الخروف. وخاصة إذا يكون ويا الدولمة ماكو وبيد مثله. الشيف. يلا. يلا بسم الله. بسم الله. حبيبي. اني استعمل سبرايت حتى يتماسك. حتى يتماسك. يلا ايدك وياي. خفيف نفرشها. هسه احط فوق اللحم انت لازم تسوي لي مساج. يلا سوي لي مساج بيدك. ما شاء الله ما شاء الله. هاي صوص ويا الخبز ينكال. وآل محمد. هسه لحظه. من هاي الصفحه. يلا انت بالصفحة. عندك زباين؟ والله عندي تروح زباين. هناك؟ ما رحت ابد، بس عندي زباين وعندي متابعين هواي يريدون اسوي لهم فيديوهات ترجمه عربيه، ان شاء الله من عن قريب نسوي هاي الشغله. من يا محافظة أكثر شيء؟ والله بغداد وناصريه. ناصرية. بشي يقولون هاي شو اسمه؟ فحم. فحم ايه. على هاي البرميل مثل مندي بس هو فوق الارض يعني مو تحته. نخلي هاي الصينيه هنا ونغطيها. راح ننطي الدولمة للشيف نشوف ايش راح يسوي بيه. حياتي هذا الدولمة. هاي الدولمه. اول مره نخليها على النار. نفتحها. ما شاء الله. تعال عيني تعال. شوف الدولمه. ما شاء الله. ليش ما سويناها هنا؟ إيه. الجو كلش بارد وما والله. قدرنا نموت، مو صح؟ ايوه. طبعا قضاء تومان من المناطق اللي كلش بارده، يعني بحيث اذا انت تجي بشهر تموز واب هنا يعني لازم بالليل تنام تاخذ لك اقل شيء 3 بطانيات. اي والله. يعني الاجواء هنا بصراحه كلش بارد، واحنا هسه حاليا بشهر الثالث. قياس مال المي. هو حسب الجدر. بس شنو؟ تخلي الجدر هيك بالزاويه 4 او 45. ما شاء اذا شفت المي يعني كافي. اذا شوف هسه زاويه 45 المي يبين. يعني مي كافي مالتها هاي اللي الجديدين يتزوجون. طبعا انا هوايه حبيت اجرب دولمه بورق عنب. إيه. بس لحد هسه لان ماكو ورق عنب. ايه ما طلع بعد. ايه فاحنا دولمه مشكله. إيه. سوينا. فخلي اجاوبك على السؤال بصراحه. الدولمه شنو الفرق مال الدولمه البغداديه والكرديه؟ الدولمه مال البغداديه هو يشتهر بالدبس رمان. بدبس رمان. والليه صحيح. واهل اربيل ما يحبون دبس رمان ولا ليه. ليه. يخلون بس فلفل ملح. ملح. تمام. هسه نخليها على النار تقريبا 20 دقيقه على نار عالي. وبعدين نخليها 10 دقائق على نار هادئه. يلا. هسه مستوي لو ما مستوي؟ والله مستوي مليون بالمية. مليون مو 100%. هاي الطبخة لازم هاي نار عليها لما تقدمها للزبون. للزبون. وعادة اللحم يتقدم جوا الدولمة. إيه. بس انت على طريقتك الدولمة الكردية هيك تقدمه. اي شيء اقدمه. ما شاء الله. هسه الدولمة صار حاضر. هسه راح نخلي زين فوق الدولمة. هو بدل الضلوع. بدل الضلوع. الدولمة اللي الشيف مسوي اياه شنو الفرق بينها وبين غير الدولمات؟ يعني باقي الدولمات احنا من نسويها نخلي الضلوع جوا الدولمة. إيه. بس هذه الطريقة الشيف اللي مسويه
يخلي الضلوع فوقه. شوف ما شاء الله. شوف هاي طبعا احنا هوايه دورنا على خبز العراقي بس ما لقيناه. اي والله. راح نجربه صابون حجري. بالصابون مالتي صار هيجي ما اعرف الدنيا بارد شنو. طبعا الاجواء كلش بارده. اي والله هو هيجي ينقال. شوف عيني، اذا تريد تاكل زين هيجي تاكله. ويلي شو مستوي والله كلش عاشت ايدك. حياتي بسم الله. بسم الله ما شاء الله يا ربي. صحيح الاجواء كلش بارده بس الدولمه يحمينا. اي والله. ايش راح نسوي؟ راح نجيب هيك دجاج صغير وخلي شويه. لا ويلي ايش قد حار شيف. راح نخلي عليه شويه لحم. ايه هيك عافيه. هيك ينكر. مبين جوعان. جوعان بردان نعسان. الدولمه يستحق واحد 1000 مره يجربه مو بس مره واحد. قلبي ممنون. نسوي دولمه حسب الطلب. احنا باربيل عندنا مطعم صار لي 9 سنين. فالدولمه حسب الطلب يعني مرات اكو ناس يطلبونها بالدبس رمان نسوي لهم. يعني على الطريقه البغداديه يريدون عافيه. واحد ما يحب شو اسمه الشجر، واحد ما يحب السلق. حسب الرغبه. هسه هاي الدولمه بيها مي، انا احب المي. اكو ناس يطلبها يقول ما اريد مي. بدون مي. اكو ناس يقول سوي لي دولمه المي مالته هوايه، خلي حار خلي ناشف خلي طري. فالدولمه حسب الذوق حسب الرغبه مال. كلش عاشت ايدك. الدولمه كلش طيبه. حياتي. قضاء عمان من المناطق السياحيه، يعني بصراحه الاجواء بهذا المنطقه كلش حلوه، صحيح كلش بارد بس كلش حلوه. انا كلش تونست. اتمنى انتم هم تجون وتتونسون بهذه الاجواء، بس اذا جيتوا تجيبوا وياكم دولمه كرديه. اذا ما قدرتم خابرني اني ادز لكم. والله ما تقصر. والله. عاشت ايدك حبيبي. حياتي. يلا